بعد تدوير كتير للجمبري الباتر فلاي لقيت ان دي احلى طريقه هيطلع معاكم حدوته. عندي نص كيلو جمبري مغسول كويس ومتنضف من الظهر ومفتوح بالشكل ده. هنبدا في الهون نحط شويه توم ونفرمهم، وعندي شبت وكزبره خضراء نبدا نقطعهم كده بالسكينه ناعم خالص. في بوله هنحط فيها حوالي 100 جرام من الزبده، والزبده تكون فكه سيكه كده، ومعلقه مستردة وملح وكمون وبابريكا مدخنه وعصير ليمون ومعلقه توم مفروم والشبت والكزبره، وميكس رايق كده لحد ما كله يكون واحد. هات الجمبري وابدا احشيه كده من الظهر بالشكل ده، وعلى الهادي يا زبادي لحد ما تخلص الكميه كلها. طاس على النار ونحط فيها شويه زيت، وناخد معلقه من الزبده المنكهه اللي احنا عاملينها، ونبدا ننزل بالجمبري على الهادي يا زبادي واحده واحده كده. حلاوه الجمبري ان هو ما بياخدش وقت خالص في التسويه، بالظبط 3 دقائق. اول ما يكون لونه ذهبي كده وحلو ابدا شيله في طبق على جنب. خلص الكميه كلها برده مره واحده وشيله في طبق على جنب. البهريز بقى اللي نزلت من الجمبري هنبدا نحط عليها شويه كريمه كده وعصير ليمون، وعلى نار هاديه قوي بالظبط 3 4 دقائق لحد ما الصوص يتقل معانا. وعايزك تدوق الصوص عشان لو محتاج شويه ملح تديله. كده كده كل مرحله احنا بنعملها لازم ندوقها. وتنزل بقى بالجمبري كده ياخد من الصوص بالظبط بقى دقيقه كده على نار هاديه برده، وتبدا كل. وادعي لي الواد حدوته مروق عليكم. اعمل سيف للحلقه دي وتاكد انك عامل لي فول على الانستجرام. سلام.